ثلاث مملحات يجوا ولا اروع. عندي نسحق زوج علب تاع الياغورت طبيعي. العلبة الاولى، العلبة الثانيه، بسم الله. voilà، بنفس الباطه تاع الياغورت ندير كيله تاع الزيت، بسم الله. voilà البنات، نزيد كيله حليب، كيله حليب. تعجبني في هذه الوصفه، سما في وقفه وانتم حضرتوها. الحليب البنات، ندير كيله تاع الحليب، الماء عفوا، كيله تاع الماء، نزيد ندفقها هنا البنات، سكر ونخلط. تاع الخميره تاع الخبز، صغيرة تاع الخميره الكيماوية، نحطها بال fouet ونبدا نضيف لها الفرينة حتى نتحصل على عجينه تكون طرية. قاعدة نضيف الفرينة حتى نتحصل على عجينه تكون طرية. الملح ونكمل نخلطها حتى نتحصل على عجينه تكون طرية. بالكو تيبسوها باش يخرجوا لنا الخبيزات تاعنا ولا اروع. نكمل نخلط، هاي مازال محتاجه نضيف لها الفرينة في وقفه وانتم حضرتوها. نكمل دوك نستعمل يدي باش نعرف القوام تاع العجينة تاعنا. نحي هذا ال fouet، نبدا نخلط بيدي باش نعرف القوام احسن واحسن. يجو خبيزات قطنيين ريشه ويجو روعه روعه مع شريبه ولا une soupe، يجي ما شاء الله. مازال محتاجه نضيف لها الفرينة، نزيد هذا ونشوف. تجيكم كمية لاباس بها، تاكلوا وتوكلوا. مازالها محتاجه نضيف لها الفرينة، غير نلمها ندلكها شوية ونخليها حتى يضاعف لي الحجم تاعها، لازم تخمر لي جيدا. دوك نحيها منها نخدمها في ال plan de travail. البنات نقعد ندلك فيها مدة 3 دقائق إلى 4، ومن بعد نخليها حتى يضاعف لي الحجم تاعها. شتو راهي تتلاصق نوعا ما. بعد ما دلكتها مدة 5 دقائق نتحصلوا على عجينة. شوفوا البنات كيفاش نجيبوا ال récipient تاعنا، نعاودو نحطوها، نخلوها تعاود حتى يضاعف الحجم تاعها ونعاود نولي لكم. بعد ما تضاعف لي الحجم تاعها نحيها من نحطها باش نعاون روحي بشوية تاع الزيت، شوية تتلاصق. plan de travail، بسم الله. هكذا تجي عجينه قطنيه ولا اروع. واش ندير في هذه الاثناء البنات؟ نبدا نقرص des boulettes صغيورين كما راكم تشوفوا ونحطهم، ها خبيزات صغيورين برك. الله يبارك البنات، خرجت لي 16 قطعه العجينة تاعنا البنات. نعاونو روحنا بشوية تاع الفرينة هكذا، نحلها بالحليول. voilà نحلوها شغل بوراك. وين تلاصق شوية نعاون روحي نضيف شوية فرينه. voilà نحلوها على شكل بيضاوي، نرقوها شوية، نديرو شوية تاع الفرomاج البنات، نمشيه هنا هكذا. ال thon تاع الطماطم ولا تاع الزيت كيما تحبوا، اللي تحبوه ديروه. voilà نمشيه هنا هكا. زيد البنات شوية تاع الزيتون هاك، مملحه خفيفة ظريفة في وقفه وانتم حضرتوها. الفرomاج هذا يقعد اختياري، تحبوا ديروه تحبوا لا لا. شغل بوراك البنات، نجيب هاد الجهة لهنا وهاد الجهة لهنا ونبدا ن rouler في الخبيزات تاعنا هكذا. ها ما كاش اسهل منهم. نلحق لهنا سي نقرصهم هاك باش ما يتحلولناش. voilà البنات هايلك شغل بوراقات. هايلك البنات نوجدهم كامل في ليك البنات. بعد ما étalé تهم في السنيوه واش ندير؟ ندهنهم بشوية crème fraîche مع البيض، ودرت لها شوية تاع قهوة. باش يعطينا داك اللون الشباب. دوك ندهنهم كامل هكذا البنات، ونزيد لهم من الفوق الجبن هكذا، ونديرهم في ال four يطيبوا لي هكذا. بعد ما درت لهم ال fromage البنات، دوك نديرهم يطيبوا لي، باك تشوفوا معايا في صحن التقديم. لحقنا خياتي لنهاية الفيديو. هاملك الخبيزات تاعنا الاكثر من رائعين مع شريبه، الله الله واش نقول لكم.